اهلا وسهلا الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا كتشوفوا هذا الفيديو نتوما بخير وعلى خير، ناشطين فرحانين سانكسان كما العاده. وليداتكم والديكم وكاع ما عزيز عليكم، الله يعطيكم البنات ما تمنيتو في خاطركم. نتمنى ان شاء الله يكون هذا الصيف هذا كدوزوه بخير وعلى خير وناشطين مع وليداتكم وكتخرجوا كتفوجوا وسافرتوا. والله يعطيكم البنات كامل ما نويتو في خاطركم يا ربي كاملين. المهم ان شاء الله اليوم غنشارك معكم النهار ديالي اللي غادي نخرجوا فيه ان شاء الله. غادي ندي بنياتي وغادي نمشيو مع اختي ان شاء الله، غندوو من البحر يلعبوا شويه، وبغيت نشارك معكم هذا النهير. بنادم كيخلق السعاده من والو، والله العظيم ماشي ضروري انك تمشي تسافري ولا تخسري فلوس ولا تمشي لبلايص الغاليين ولا باش انك تسماي راكي دوزتي الصيف وراكي فرحتي ونشطي مع وليداتك وراه تسماي انك راكي دوزتي الصيف مزيان. ماشي ضروري انك تخسري باش تفرحي. والله العظيم البنات الا كدوزي وقيت مع وليداتك واخا غير في الدار مره تخرجيهم، وبنادم كيمشي على قد جهده وعلى قد الحال. يعني ما غاديش نمشيو حنا نتعلقوا فين نتفلقوا ولا نديروا شي حاجه فوق من الطاقه ديالنا ولا فوق من جهدنا. المهم كنعديو بداك الشيء اللي عطا الله، راكم عارفين اختكم على قد الحال وغير بنت الشعب، كنتماشى مع الوقت وكنحاول انني نسلك راسي ونحاول نفرح وليداتي ونفرح راسي من والو. هنا البنات راني كنوجد هنايا واحد الكيكه اللي غادي نويت باش ندوها معنا للبحر يا بنات ونسيتها، عرفتي راه جاتني واحد السمقيله ما نقولش لكم. المهم ان شاء الله هانتوما في الفيديو غتشاركوا معايا اي حاجه. على اساس البنات راني درت هاد الكيك هذا اللي غادي ندوه معانا. صراحه جا زوين البنات بزاف. هو بسبوسه وما ما هي بسبوسه ما هي كيكه، المهم كتجي زوينه. درت فيها 3 البيضات البنات، كاس ديال الليمون، عصير ديال الليمون، فانيا، كاس ديال دانون ديال البنان، وغادي ندير فيها شويه ديال الملحه، وكاس ديال سنيده، وكاس لاروب ديال الزيت. غادي نخلط كلشي البنات. نفعتني انا الهاشوار في الكيكه والله الا نفعتني بزاف، وليت كنخلطها غير فيها. غادي ملي غادي تحلي داكشي كامل مزيان. البيض راكم عارفين خاصو يطحن مزيان تيتبدل ليه اللون ديالو مع المقادير كاملين. ودرت البنات رابعه ديال السميده رقيقه، غنديرها وغنكمل بالفورص حتى تبقى ليا العجينه. راكم عارفين العجينه ديال الكيكه كيفاش خاصها تكون. ودرت 2 خمارات حمرين صافي، وغادي نديرها هنايا في المول اللي داهناه وغندخلها للفران. هنايا غنوجد واحد السيرو باش نسقيها، اللي انا البنات درت فيه غير كان عندي هذا الفلو ديال الليمون، درت منه شويه ودرت الماء خليته تطبخ فوق البوطه وسقيته بها. اللي عندها الليمون ما بقاش انا عندي الليمون، اللي عندها الليمون تعصر الليمون وطيبه مع السنيده والفاني وتسقيه بها. المهم هنا شديت الكيكه ديالي طقبتها مزيان اولا البسبوسه، طقبتها مزيان وخويت على هذاك الخليط ديالي. هنا الكيكه ديالي راه بردات وخويت على الخليط سخون. الا كانت عندكم نتوما الكيكه سخونه هادوك كونوا مصاوبينو ديجا اصلا باش يكون بارد وسقوه بها. صافي هنا دهنتها بالعسل البنات ودرت عليها الكوك، جات فنه. وقالت لي يا اختي ديري لنا شي حاجه زوينه، راني مشى هي شي بسبوسه ولا شي كيكه ولكن تكون زوينه. قلت لها صافي كوني هانيه غنديروها ندوها معنا نشربوا بها اتاي. ايوا اختكم جات التسمقيله مع كنت خدامه الفقاس، مشيت جبت طاوات في هاد العشيه هادي، جبت طاوات ستفتهم من الفران وعاود قطعت تاني في الليل، قطعت تاني واحد 6 كيلو اخرين باش ندوهم راكم عارفين مع الحد. وغنمشيو حنايا نضلوا في البحر. قطعتهم وديناهم مع الصباح بكري، والله الا لقينا الفران ساد وبقينا دقيت عليه حتى حل وخليت ليه طاوات ومشينا البنات مني جينا اللي جبتهم من الفران. المهم مرونه مع الديرون جيت مع الفران والطاوات ديتهم وما فقتش بكري مع ما ساليت اصلا باش نجمع حوايجي على البارح في الليل وكذا. صافي قلت نوض مع الصباح ونجمعهم وفقنا معطلين، واختي جات طرقاتني وزرب وشي جمعنا شي ما جمعنا، والكيكه خليتها في الثلاجه. عرفتي مني وصلت البحر بحال صرفقتي معايا. قلت لها اللي معوله عليها باش نديها نشربوا بها اتاي خليتها في الدار. صافي قدر الله ما شاء فعل. صافي قلنا لا ماشي مشكله، صافي تنرجعوا نديروا بها الكوتي. ايوا صافي البنات هنايا راني وجدت الكيكه ودرتها في البواطات على اساس غندوها. صافي بقات في الثلاجه. انا غادي ندوز البنات باش نوجد العشاء ان شاء الله. غنشارك معكم العشاء اللي غندير، وغنشارك معكم قبل من العشاء واحد التحليه البنات اللي واعره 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 بزاف صراحه. جربوها في هذا الصيف راه غتبردكم وغتنتعشوا بها. قبل البنات ما نكمل الفيديو ما تنسونيش من واحد اللايك الله يرضي عليكم، غير لايك باش يطلع لي الفيديو ويشوفوه ناس اخرين والفيديو يقترح ليا واليوتيوب يقترح لي الفيديوهات ديالي. راكم عارفين غادي تعاونوا مع اختكم باش ان شاء الله القناه ديالي تكبر وان شاء الله تكونوا نتوما ان شاء الله السبب
في قناتي باش تطلعي ان شاء الله. المهم اللي شاف الفيديو يدير لي لايك وواحد تعليق زوين. هنا البنات درت اطرو ديال الحليب على قبل باش تعمر لي 4 الكيسان كبار انا وبنياتي. درت اطرو ديال الحليب، درت 3 المعالق ديال الفورص، 3 المعالق عامرين مزيان ديال النشا، درت معلقه كبيره ديال القهوه سريعه الذوبان، ودرت عندكم سنيد هنا ديروا 6 المعالق على حساب الذوق، اللي ما بغاش تجي حلوه ينقص سنيده. درت انا 6 المعالق. وهنايا درت واحد ساشيه ديال الفلو ديال الشوكولات، درتها غير النص ونص غنخليه باش ندير به الطبقه الثانيه. صافي هنا غادي نديرها فوق البوطه، خلطت كلشي على البارد، درته فوق البوطه عطا عقاد ليا، راكم عارفين الطريقه. صافي هنايا خليتها في الكيسان دغيا عقادت ليا مع الدقيق والنشا دغيا كتعقاد. صافي هنايا غنديرها في الثلاجه غير شويه، وغندوز باش نوجد الطبقه الثانيه اللي غادي ندير فيها كاس كبير ديال الماء، وغادي ندير فيها واحد المعلقه كبيره ديال القهوه تاي سريعه الذوبان، وغادي ندير داك الفرن اللي بقى ليا نص مع كان عندي هذاك الكبير، درت النص في هذا والنص خليته درت بهذا الفوق. هنا درت 3 المعالق كبار ديال السنيده، يعني نورمالمون غديروا 3 المعالق كبار ديال السنيده، انا درت غير 2 وجاني ناقص شويه في الحلاوه، مع قلت انا واقيلا كثرت الحلاوه في الاخر راه نقص في هذا، ولكن جاني ناقص شويه. صافي هنا غنخلط كلشي البنات على البارد كاع عادي، وغادي نديرو حتى يغلى مزيان، يغلى هو ما كيعقدش هنايا ملي كنحطوه فوق البوطه هذا الفلو، ولكن كيبدا يكشكش مزيان، المهم حتى يبدا يدير دوك الفقاعات. هنايا جبت الكيسان ديالي من الثلاجه البنات، غادي ندير فيهم واحد خديت واحد البسكوي اوريو اللي ملبس بالشوكولاته، انا كنت باغا داك الاخر اللي ما ملبسش اللي غير وسط منه الشوكولاته، ولكن كان غير هذا جابته لي بنتي. المهم اي بسكوي نتوما بغيتو ديروه من الوسط هكا، المهم كيضيف عليه واحد المذاق زوين وحتى في المنظر. هنا هذاك اللي غندير الفوق هذاك الفلو من يبرد ليا شويه غادي نديرو فوق من الكيسان بهذه الطريقه هذه. وصافي البنات غادي نديرهم عاوتاني في الثلاجه حتى تبرد لي الطبقه الثانيه، وغادي نجبدهم البنات غنوريكم النتيجه النهائيه. والله حتى كيجي واعر بزاف، لا مذاق ولا المنظر ولا المهم راه واعر، والمذاق ديال القهوه كيجي خطير. صافي البنات هذا ما كان. المهم هاد التحليه ان شاء الله نوجد معكم العشاء اللي غندير ومن بعد الخرجه. المهم الفيديو ما غاديش نطولوا عليكم بزاف ملي غادي نخرجوا، غنوريكم غير لقطات، ولكن والله العظيم داز واحد النهار زوين. دابا انا راه جيت واخا العيا واخا والله البنات ما مسيت شي حاجه في الدار، عرفتي جيت داك الماء اللي جبت من البحر باقيين كلشي باقي هو هذاك. حدني مني جينا طلع دوش هو البنات، هو اللي دوش البنات معنا. جبت الفقاس طرقناه من الفران جبتو باش ستفتو، راكم عارفين والله ما ساليت غير من هادي لهادي. واصلا العيا ديال البحر والدقديق ديال البحر ملي كتجي راه لا اله الا الله. صافي هو بعدا عاوني في البنات دوش ليهم، وانا يا ستفت الفقاس وارتاحيت والله العظيم. درت لهم غير عمرت لهم اتاي، درنا الكوتي، جبدنا ديك الكيكه كليناها، وصيفط اختي حتى هي حقها مع ما كلاداش معايا في البحر. ايوا صافي وهاني قالت دابا كندير لكم في المونتاج ان شاء الله غدا ان شاء الله غادي نوض وغادي نبالي بالدار، نقدر ان شاء الله نصور لكم الروتين ديال غدا. الله يجعل الصحه والسلامه ان شاء الله. المهم البنات هنايا الفلون راه جا واعر اولا التحليه راه جات واعره خطيره، المهم غير جربوها. غادي ندوز البنات باش نوجد معكم العشاء ان شاء الله اللي درت. هنا كانوا عندي شي ضليعات من العيد كانوا بقاو، هاد الميكه هي اللي بقات تاع الضليعات ما درناهاش. المهم درتها اليوم العشاء. راجلي الصراحه البنات كنحاول انني ما نديرش اللحم بزاف، والله مع كيف قلت لكم عنده داك المشكل ديالي زافت في فمو، كنحاول انني نتجنب اللحم، كنديرو غير مره ما كنديرش اللحم بزاف. هنايا والله ما كلا مسكين هاد الضليعات، كلا غير هادوك العيبات اللي غادي نصاوب، هو اللي صافي كلاهم غير بوحدهم، وهز واحد الطريف صغيور من اللحم كليت غير انا وبناتي. هنا البنات الضليعات راني قطعتهم مزيان ودرت ليهم شويه ديال الملحه وشويه ديال البزر وشويه ديال الكمون والزيت البلديه وخلطتهم مزيان وخليتهم يشربوا لي ديك الاقامه. صافي هنا صوبت هادو البنات. هو والله العظيم هو اللي كلام راه درت لهم الطريقه هذه. رقدتهم في غير شويه ديال قطعتهم هكا، حيدتهم ديك القشره الغليظه الفوقانيه والثانيه، وخليت غير دوك اللحمات اللي تيكونوا مهبرين، غير هاد هما ما كيكونوش اللحمات ما عرفت كيفاش كيكونوا، المهم كيكونوا رطبين. خليتهم غير هكا ودرت ليهم شويه ديال الملح شويه ديال البزر شويه ديال الكمون وشويه ديال الزيت هما البلديه، وخلطتهم وخليتهم يترقدوا شويه. هذه درتهم في القطبان، انا ما دقتهمش البنات، راني كنصاوب فيهم وما نقولش لكم خاطري
مروعه عليا ما كنحملهمش حتى نمستهم هي البنات هذيك كتكون فيهم واحد الريحه مزفره سبحان الله العظيم وما تنحملهمش نهائيا. هو كيعجبوه قال لي صاوبيهم ليا، صوبتهم لي فوق من خاطري وحق الله كنصاوب فيهم وما نقولش لكم. صافي الا درت ليهم هذيك العطريه وسميتو وخليتهم يترقدوا شويه، ومن بعد درتهم في القطبان صافي وخليتهم عاوتاني حيتاش انا قلت نحيدهم دخلتهم في القطبان وحطيتهم حطاه هبط راجليه اللي مشى دار الفاخر وشواهم. غادي نحيد هاد المعينات البنات راكم عارفين داك الزفر ديال اللحم المهم راكم عارفين حيدت هاد المعين درت ليهم جافيل وهذا وحكيتهم حيدتهم وحكيت حتى داك البوطاجي حتى هو وصافي البنات. هنايا غادي نتعشاو ان شاء الله، وهنا غنشارك معكم نهار الاخر مع الصباح البنات ان شاء الله الخريجه. والله يا البنات مشينا للبحر ديال ما مشيناش لابلاج مشينا للكاب. المهم هنا اللي في اسفي صراحه اللي بغى يتبحر وبيدي وليداته ويلعبوا على خاطرهم ويتبحروا تبحيره زينه وخصوصا الا كانت عنده الطوموبيل. راه لما كانت عندك الطوموبيل تكرفتي عرفتي الطوبيس كيدي ولكن كيحط الفوق وكتهبطي المهم الطوبيس كيكرفص شويه، ولكن الا ما لقى عليه بنادم فين راه غيمشي فيه. واللي عندهم الطوموبيل يمشوا بالطوموبيل صراحه. حنايا دانا راجل اختي راجل اختي دانا ولوسي راجل اختي ولوسي اصلا هما جوج خوت وحنايا جوج خواتات. مشينا غير انا واختي وصافي ولوسي وراجلي وهي دات ولدها وانا ديت بنياتي ومشينا. الصراحه والله العظيم طبحيره دازت زوينه ولعبوا الوليدات واخا ما عملناش حنايا. هي كانت صراحه بغات تعوم قالت لي ما عاونتينيش، قالت لي كون كانوا الدريات الاخرين على خواتاتي قالت لي كون دخلنا عمنا، ولكن انا الصراحه البنات والله ما بغيتش نعوم وغير كنتكرفس والماء بارد عرفتي من كلاصي باز الدراري اللي لعبوا فيه وعاموا فيه. صافي ومهم دوزنا وقيت زوين نهير والله العظيم داز روعه. ما فطرنا تما. ان شاء الله غنشارك معكم لقطات من الطبحيره. البحر زوين البنات ما فيش الناس بزاف واليوم مازال اليوم الحد راه كيكون عامر شويه وما الايامات الاخرى كيكون خاوي. ومهم الطبحيره واعره بزاف والله ماشي بحال لا بلاج. هنايا البنات جينا هنايا راه جينا فقنا بكري كيف قلت لكم فقت انايا مع 7:30 ولكن دينا طاوبات الفران. المهم شي 8 بحال هكاك اللي خرجنا من الدار شي 9 بحال هكاك. المهم حنايا راه في البحر صافي جينا خليناهم هما كيبنيو في مع جبنا معنا قيطون على قبل الوليدات الا بغاو يدخلوا هكا ولا يلبسوا ولا شي حاجه. هنايا الوليدات نيشان بنياتي وهذا ولد اختي مشاو نيشان كيلعبوا. راكم عارفين الوليدات كيبغوا يلعبوا كيبغوا يهبشوا في الرمله ويمشوا حتى بدلنا لهم حوايجهم اللي مشاو هذا مشاو دخلوا الماء. وصافي انا بديت كنصاوب داك راجل اختي بدا كيتشهى عليا قال لك بغا بيض ومطيشه جايب معاه مطيشه من الدار والبصله وهذا وقال لك بغا بيض ومطيشه. قلت لهم انا تابعني الطياب والروينه فين ما مشيت. هنا والله العظيم جنا معنا غير الخبز وشرينا البواطات ديال الطون ديال المطيشه وصافي وقلنا نديروهم في الخبز وهذا ونتغداو بهم. ما فينا ما يبقى يطيب ولا يجيب معاه شي طياب ولا يجيب معاه شي حاجه ما بيناش زعما نتكرفصوا. ايوا قالك تشها بيض ومطيشه وحنايا سيرين نديروا ليه في بيض ومطيشه يا لاله. والجو هنايا مع الصباح عرفتي نقول لكم الضبابه ما كايناش نهائيا حس الشمسه وكانت الضبابه والجو زوين عرفتي الوليدات كيلعبوا على خاطرهم. من بعد اللي ترتقات الشميشه ولا الجو دافي شويه. وما مني جينا والله العظيم جانا السمر. صافي هنايا صوبت هذاك المطيشه كامله اللي جاب والبصله واحد بيض ومطيشه يا البنات طلع خطير ما نقولش لكم واخا نديرو في الدار ونبزر عليه وما نخلي ما ندير ما غاديش يجي بنين بحال هكا. قال لي لوسي قال لي تبارك الله عليك ما عندي ما نسالك لي طماطيشه ديال بيض ومطيشه فيها تبارك الله عليك. ايوا صافي البنات هنايا راني صوبت مطيشه كامله وهذيك البصله وغادي ندير البصله هو الاول شويه طيح شويه تشحر. هو الا بغيتي البيض ومطيشه يجيك بنان ضروري شحري البصله شويه طيح اللي ديري عليها مطيشه. هنايا راه لوسي شاد ليا داك قلت لها لا مشات طاحت هاد المقله في الارض. غادي نعواجو عرفتي تعذبنا عليها وما نقولش لكم مع البحر كيجيب الجوع حنا جينا بلا فطور. وراكم عارفين الرجاله اصلا حنايا جانا الجوع والرجاله راكم عارفين وكالين عرفتي قاعد حدايا وشاد المقله شاده للطيح. هادي واحد الناير ما نقولش لكم ما ضحك سمعنا غير ضحك. ايوا صافي البنات هذا مكان المهم ان شاء الله غادي نشارك معكم نهير واخا غير لقطات فيه ولكن
غنشارك معكم داكشي اللي درنا. هنا البنات جابوا شويه ديال العطريه مخلطه من الدار. درنا الزيت، جبت معايا الزيت، انا نساو هما الزيت تا جاو عندي طرقوني للدار اللي تفكروه الزيتو. صراحه ما ديناش معنا قوه، عرفتي البحر فاش كيسخسخك ملي كتبقاي توجدي ليه وتبقاي. دينا معنا غير المعينات عادي، غير الكيسان اللي غنشربوا فيهم اتاي وهذا. ومني خرجنا طرقنا الخبز وطرقنا هذا طرقنا الطون وداكشي خدينا غير من يعني غير من الزنقه. داك خدينا الهاس الوليدات الصغار، عرفتي بويموات ودوانان وهادي. وصافي المناضة حتى هي خديناها في الطريق. هنايا دينا الكلاصي درنا فيها القرعه ديال المناضة بقاو باردين وهذا ودوانن وداكشي. المهم خريجه خفيفه، ولكن صراحه والله العظيم المهم نسينا شويه الستريس ديال الخدمه بدلنا المهم بدلنا الجو صافي. ودينا الوليدات غير ملي كتشوفي وليداتك كيلعبوا كيبدل الجو، راه هذاك هو النهار الكبير عندك انت. صافي دوزنا نهار البنات بداكشي اللي قسم الله. المهم انا قلت لكم البنات اللي بيخلق السعاده راه ماشي ضروري انك خاصك تخسري فلوس كثيره ولا غير باشياء بسيطه تقدري انك تبدلي الجو وتفرحي وليداتك وحتى انت تسعدي راسك. صافي هنا البنات راه حطينا الفطور. درنا جوج مقالي المقله، تبارك الله راه هذيك المقله ديالي انا راه كبيره، وراه تبارك الله راه زعما فيها بزاف وكلينا كامل غير حنا بربعه. غير يعني غير انا وراجلي واختي وراجلها. هما الوليدات راه حنا درنا ليهم البيض العادي. صافي هنايا فطرنا. والله العظيم راه متنا بالجوع، حنا ما جايين بلا فطور، راكم عارفين البحر وداكشي. فطرنا مزيان تقادينا وناضوا الوليدات كيعوموا وكيلعبوا ودخلهم راجلي عومهم. وانا البنات ما خرجت، والله ما خرجت تحت براسو. مشينا تمشينا انا وراجلي شويه، درنا الرومانسيه. مشينا تمشينا شويه ورجعنا عاوتاني جلسنا. صافي حتى وصل وقيت الغدا وتغدينا وصافي لعبوا عاوتاني الوليدات شويه ورجعنا في حالاتنا للدار. هنا نوريكم البنات هذا الكاب. الصراحه الكاب واعر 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 والله حتى واعر. عرفتي اللي ما عندوش طوموبيل والله العظيم الا الصراحه راه الطوموبيل هي نص الحياه، كتمشي فين ما بغيتي. والحمد لله الحمد لله الله يسهل لنا حنا نديرو الطوموبيل ديالنا ان شاء الله ونولو حنا نمشيو فين ما بغينا. واخا الصراحه اختي ما مقصراش من جهتنا، يعني زعما فين ما بغينا نمشيو كنمشيو مجموعين وكدينا معاها. المهم راه ولكن ماشي بحال الا كانت عندك انت طوموبيلتك كتمشي فين ما بغيتي. صافي البنات هنايا الوليدات راه عامو والبنتي انا الصغيره ما كاينش يتبرع في البحر قد بنتي الصغيره، ما بغاش تخرج ليا نهائيا. كتمشي باش زوينه البنات هنايا البحر ديال الكاب. هنايا كاين بحال شكل ديال المحيقنات كيتجمع فيهم الماء يعني الوليدات كيولي بحال شكل ديال البيسين صغير يعوموا فيه الوليدات وما تخلعي عليهم حتى حاجه. صافي هنا البنات الغدا راه حنا وجدنا درنا مشينا انا واختي صاوبنا كاسكروطات، شدينا الخبز درنا فيهم طون وصافي والمناضه والزيتون والحار وتغدينا. المهم راه بنادم ديما تياكل وديما نطيب وديما مشينا نفوجو. قلنا ما مشيناش نتمو غاديين. والله الا قلت لها اختي نديرو، كنت باغا ندير الفيسه، قلت لها نصاوبوا الرفيسه وندوها معانا. قالت لي حنا ديما الطياب وديما نمشيو، قالت لي ناخذوها شي حاجه خفيفه. وهكاك كان صراحه داز نهار زوين. المهم شاركت معكم البنات داكشي عفوي، داكشي اللي دوزنا شاركته معكم. ما تنسونيش من اللايك البنات. هنا البنات راه ملي طلعنا الفوق صافي هنا راه طلعنا للطوموبيل بينا نجيو. باقا الدنيا مبوربيه عامره. اليوم الحد كان عامر، ولكن الاغلبيه ديال الايام الاخرى كيكون خاوي. يعني الا بغيتو تجو وبغيتو تعوموا على خاطركم جو بلا حد. هنا البنات الفوق راه كيكروا الناس هنايا وداكشي في الصيف تيكون عامر. الطوموبيلات تبارك الله شحال. والمهم الجو زوين بزاف، وخصوصا في الليل كيكونوا هنا موالين السفنج هكا في العشيه وداكشي. المهم الجو زوين، راه هادشي فيه ما يتشاف البنات، راه خاص غير بنادم يخرج ويشوف، والله هذا فيه ما يتشاف. كاينين شي بلايص بحال هكا كتخصهم طوموبيل اللي بغى يمشي يفوت فيهم. وحتى سيدي بوزيد البنات راه صاوبوا زوين، داروا فيه قهوه زوينين. المهم اسفي كاين ما يتشاف ان شاء الله. انا كل ما قدرني غادي نخرج ان شاء الله وندير لكم فيديوهات. المهم الفيديو راه سهله. بسلام عليكم. ما تنسونيش من اللايك البنات، نعاود ناكد عليكم.